اليوم تم تعفير المنطقة بهمة شباب الموسوعة الرياضية، ونشكر الأخوان اللي ساعدونا بالمواد واللي ساعدونا بالآلة التعفير، جزاهم الله ألف خير. المواد مواد كحولية وقاصر وديتول وماء. الولد يشتغلون عليه الذات مال الكوب وعلى ابواب. صور لها.